شكرا دكتور، الله يعطيك العافية، مشكور، من أحسن الدكاترة اللي عندنا أنت 100% دكتور. شكرا شكرا. إمام المؤمنين شفيع المسلمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ما هو الصباح قادما وها هي مسألته تصافح حضورنا في مطلع هذا اليوم المشرق رمضان. ما هي تدعو الصباح تغرد وتسبح تمجيدا وتعظيما وإجلالا لله. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا سعادة العميد الدكتور مسك بن ناصر القحطاني. أهلا وسهلا بأساتذة العلم المحترمين. أهلا وسهلا بأبناء الطلاب. أما بعد، الفاسقون بضاعتهم في كساد، ومن حارب الفساد ساد. اللهم احفظ بلادنا وولاة أمرنا وجنودنا، وأدم علينا الأمن والأمان، وبارك في أبناء الوطن المخلصين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. إن الفساد هو الفاحشة الكبرى، وهو مرض يحدث باستئصاله وبذله ولا يجوز السكوت عليه، وعلينا أن نعالج الفساد ونمنعه، لأننا لا نريد أن يكون بيننا مريض بهذا الوباء الذي يوضح الدولة ككل ويلوثها. الفساد آفة خطيرة استشرى لهيبها وانتشر داؤها في العالم العربي انتشار النار الهشيم، وتفشى سرطانها في أعصاب الحياة المجتمعية، وخرب أركان النهوض والتنمية، فساهم في ترعرعها وتقهقرها في سلم ومؤشر التنمية البشرية، فأصبحت الدول العربية في ذيل القائمة، سواء على المستوى الاقتصادي أو التعليمي أو الصحي أو الإداري. وفي خاتمة هذه المشكلة العويصة، وبمناسبة اليوم العالمي لمكافحة الفساد، تقام اليوم محاضرة توعوية عن تعزيز قيم النزاهة ومكافحة الفساد، يلقيها علينا سعادة الدكتور مسك بن ناصر القحطاني، عميد كلية العلوم والآداب للبنين، وسعادة الدكتور بدر بن حمود الرويلي، الأستاذ المساعد بقسم الدراسات الإسلامية بكلية العلوم والآداب. إن الفساد يقطع كلما انسحب الشرفاء من الميادين وقصروا السلامة وتخاذلوا، فيفسحون المكان لصغار التافهين. والآن فليتفضل سعادة عميد كلية العلوم والآداب الدكتور مسك بن ناصر القحطاني، فليتفضل مشكورا مأجورا. تعتبر ظاهرة الفساد من أخطر المظاهر السلبية المنتشرة في الدول، وأكثرها فتكاً للأمن والسلم المجتمعي. ذلك أنها تصيب مفاصل حيوية ومؤثرة في الدولة كالصحة مثلاً والتعليم وغيرها من مؤسسات الدولة المختلفة. فالمال والرشوة والمحسوبية تعتبر العناوين الكبرى في هذه الظاهرة، ومن هنا كانت هيئات قد تطوعت
في مكافحة الفساد، وأخرى لها جانب رسمي رقابي من الدولة نفسها. ومن ناحية أخرى فعناوين عظيمة من الفساد يقوم بها أشخاص لهم وزنهم الاعتبار، ولا ينظر إلى ملفاتهم، في حين أن المستضعفين والفقراء والبسطاء تكبر مخالفاتهم وتنتشر ملفاتهم على المنع، وهذا هو الفساد بعينه. هذا هو الفساد بعينه. بالنسبة لتعريف الفساد، الفساد بالتحريف سواء كان في اللغة أو في الاصطلاح. ففي اللغة الفساد هو ضد الصلاح، وأفسد الشيء أي أساء استعماله. أما في الاصطلاح فتعريف الفساد إساءة استخدام السلطة الرسمية، إساءة استخدام السلطة الرسمية الممنوحة له سواء في مجال المال العام أو النفوذ أو التهاون في تطبيق النظام أو المحاباة، وكل ما يضر بالمصلحة العامة وتعظيم المصلحة الشخصية. هذا بالنسبة لتعريف الفساد اصطلاحا. طبعا يا اخوان الفساد له اسباب وله مظاهر وله طرق علاج، فيعتبر الفساد آفة. نتفق جميعا بأن الفساد آفة على المجتمع المعاصر، وهذه ظاهرة وبائية انتشرت في كثير من الدوائر الحكومية بدون استثناء. انتشار النار في الحشيش نتيجة للظروف التي يعيشها المجتمع، وقد تكون نتيجة لتراكمات عاشها المجتمع. هذه تراكمات عاشها المجتمع بسبب، وهذا هو السبب الأول اللي هو ابتعاد عن الدين. إذا ابتعد الإنسان عن الدين فيحل ما حرم الله، وضعف وزنه الدين، وكذلك لأسباب سوف نقوم بذكرها. وكان لزاما علينا أن نوضح ما هو الفساد وما هي أسبابه ومظاهره، وأخيرا المساهمة في القضاء عليه. إذن أسباب الفساد يا إخوان أولا هي أسباب سياسية. أول سبب في أسباب الفساد أسباب سياسية، اللي هي ضعف مؤسسات المجتمع المدني، ضعف مؤسسات المجتمع المدني، وضعف تطبيق الأنظمة، وعدم الشفافية، وعدم إيضاح حقوق الأفراد وواجباتهم وما هو له وما هو عليه. أيضا من أسباب الفساد أسباب الاجتماعية، اللي هي السلوك والعادات والتقاليد والمفروضات الاجتماعية، وكذلك ما يحدث في المجتمع من كوارث وأزمات تخلق آثار مدمرة في المجتمع من فقر وحاجة، وأحيانا سلوك ينافي مبادئ المجتمع الصالح. أيضا من الأسباب أسباب اقتصادية. إن الأوضاع الاقتصادية التي يمر بها المجتمع نتيجة إيش؟ نتيجة الحروب والصراعات والكساد والحصار الاقتصادي من بعض السياسات الدولية وارتفاع تكاليف المعيشة، جميعها تؤدي إلى ممارسات أنواع من الفساد الإداري والمالي. أيضا أسباب دينية،
هذه من أسباب اللي هو ضعف الوازع الديني. هذه من أسباب الفساد، ضعف الوازع الديني وانصياع شهوات النفس الأمارة بالسوء، حيث إذا ضعف الوازع الديني فإن الإنسان يسلك سلوك مفاده أن الغاية تبرر الوسيلة، لأن الرادع القوي لأي عمل إنساني هو مخافة الله سبحانه وتعالى. أيضا نتعرض إلى مظاهر الفساد. مظاهر الفساد أن للفساد مظاهر كثيرة، الفساد مظاهر كثيرة ومتباينة ومتعددة. على سبيل المثال الرشوة، هذه أول أسباب الفساد، الرشوة. وما أدراك الرشوة؟ إقصاء الكفاءات المؤهلة. في كفاءات مؤهلة للعمل ولكن تم استبعادها، وهذه من ايش؟ من أسباب الفساد. وحل مكانهم في ليش؟ العملة الرديئة. أيضا المحسوبية، هذه من أنواع الفساد، محسوبيات، لا صاحبي لا حبيبي لا مدري ايش، هذه محسوبية. وترك الناس المنضبطين في أخلاقهم وفي تعاملهم وفي أماناتهم، وتم استقطاب من؟ المحسوبيات والأشخاص المحسوبين على من هو على كرسي السلطة. أيضا التكسب من وراء الوظيفة العامة، هذا نوع من الفساد، التكسب من وراء الوظيفة. وتعلمون ما هو التكسب؟ يعني صاحب السلطة يتكسب إذا كان له مصلحة مالية أو مصلحة أي كانت هذه المصلحة، هو يتكسب من الكرسي اللي هو جالس عليه. المحاباة، محاباة في مجال العمل، نتكلم عن مستوى التعليم، والمحاباة أيضا تدخل في هذا الفساد، محاباة بعض الأشخاص، بعض الأعضاء، خش بعض المحاباة. أيضا استغلال الممتلكات العامة، وكما تعلمون الممتلكات العامة لأي مؤسسة حكومية لها ممتلكات، فتستخدم من قبل من؟ صاحب السلطة. أيضا الواسطة على حساب الغير، وأنتم تعرفون الواسطة هذه نوع من الفساد. الواسطة نوع من الفساد، لأنك ربما أنك تكسب أو تأخذ حقوق الغير على حساب الواسطة، وهذه نوع من الفساد. أيضا إساءة استخدام السلطة كتصفية، هذه نوع من الفساد. استغلال النفوذ، كصاحب سلطة تستغل نفوذ، هذه نوع من الفساد. أيضا عدم المحافظة على أوقات الدوام الرسمي، وهذا نوع من الفساد. الاستيلاء على المال العام، وهذا نوع من الفساد. الابتزاز، وهذا نوع من الفساد. وضع الشخص المناسب في غير المكان المناسب، وهذا نوع من الفساد. التهاون في تطبيق الأنظمة والتشريعات أو تطبيقها على بعض الآخر، وهذا أيضا يكون في نوع من الفساد. وللقضاء على الفساد يجب على أفراد المجتمع محاربة الفساد بشتى صوره وأشكاله والتعامل معه، ويتحتم علينا التزامنا الدين والأخلاق والوطني والإنسان، أن نساهم جميعا في الحد من ظاهرة الفساد الذي يهدد المجتمع والذي يوسع بشكل غير مسبوق وضبط المجتمع وروح المواطنة لدى أبنائه. أيضا طرق معالجة اللي هي أولا تطبيق الاستراتيجيات المضادة للفساد وسن الأنظمة والتشريعات والقوانين والشفافية فيها فيما لا يدع مجال للشك والوضوح في تطبيقها والجزاءات الصارمة في حق المخالفين. ثانيا توعية الموظفين لهذه الظاهرة الخطيرة وتداعياتها وتأثيرها على المجتمع
وأخلاقياتهم ودورهم للإخبار عن حالات الفساد في دوائرهم، وإن عقيدة السمعة تحارب هذه الظاهرة وتحرمها. ثالثا، ندوات دينية للدوائر الحكومية يحاط فيها رجال الدين ودور الدين في القضاء على الفساد في ذلك، وكذلك دور العبادة والجامعات والمدارس والقنوات المسموعة والمرئية والمكتوبة في محاربة هذا الداء وخطورته على المجتمع، وإيضاح القصص والعبر عبر التاريخ حول الأقوام السابقة وما حصل لهم بسبب هذا الفساد. رابعا، وضع نظام مكافأة مالية لمن يقوم بالتبليغ عن حالات الفساد بشتى صورهم في دوائرهم والدوائر الأخرى، والابتعاد عن الشكاوي الكيدية. الابتعاد عن الشكاوي الكيدية. وضع عقوبات وجزاءات رادعة وواضحة تناسب كل فساد وتحد من ظهوره مرة ثانية وتكون معلنة ومتاحة للجميع. تحسين الظروف المعاشية للموظفين من خلال إيجاد كادر وظيفي مناسب لكل فئة تناسب الوضع الاجتماعي والأسري وتتناسب مع الظروف المعيشية للبلد. الإعلان عن حالات الفساد بشتى أنواعها التي تم اكتشافها والإجراءات التي تم اتخاذها أحيانا وتعميمها على الدوائر الحكومية ليكون عبرة لغيرهم. أيضا إتاحة الفرصة لخلق نوع من الإبداع والتطوير لدى الموظفين ومكافآتهم على ذلك وتعليق أسمائهم في لوحة الشرف ليكون حافزا لغيرهم من الموظفين. تشكيل لجنة في كل دائرة حكومية للإصلاح الإداري لدراسة الواقع الإداري وتغيير سلوك واتجاهات العاملين لمحاربة الفساد وعلاج الانحراف وقت اكتشافه. توفير القيادات الشابة النشيطة المؤمنة بالتطوير والتغيير والتي لديها مؤهلات علمية وخبرات عملية متراكمة ودعمها وتأهيلها لقيادة العمل الوظيفي لضمان نجاحها في قيادة التغيير. وضع الشخص المناسب في المكان المناسب بالاعتماد على الكفاءة والإبداع العلمي وعدم الاعتماد على العلاقات الشخصية والمحسوبية والواسطة والعلاقات الأسرية. عدم اعتماد سنوات الخدمة فقط في إشغال المناصب الإدارية والمالية والفنية مع أهميتها، ولكن يجب يتزامن مع التحصيل العلمي والمعرفي والإيمان بالتطوير والتغيير والنزاهة والسلوك والحسن والاستقامة. وضع أدلة إنجاز المعاملات والاشتراطات المطلوبة لها ووضعها في مكان بارز في استعلامات الدوائر الحكومية في مقدمة خدمة المراجعين وعلى حاملات خاصة بذلك ومراجعتها بصفة دورية لتعويض النقص وكذلك إضافة كل جديد. تفعيل برنامج الحكومة الإلكترونية ووضع حيز التنفيذ ليتمكن المواطن من متابعة معاملاته من أي مكان على شبكة المعلومات الإنترنت وتحديد البوابة الإلكترونية للجهة دوريا. تبسيط القوانين والتشريعات والأنظمة وجعلها أكثر شفافية وتوضيح مفرداتها لكي لا تستغل من قبل ضعاف النفوس لتحقيق مآربهم من خلال استخدام الثغرات في القوانين وخاصة القابلة للتفسير بأكثر من رأي ومن الاجتهاد. عقد اللقاءات الدورية بين رئيس الجهاز والمرؤوسي لديه الاطلاع على أعمالهم ومناقشتها وحل المشاكل والمعوقات التي تواجههم. أداء مسألة الحفاظ على الأمانة للموظفين الذين لديهم ذمة مالية أو الذين يشغلون وظائف قيادية للمحافظة على المال العام وعدم استغلاله لتحقيق مآرب شخصية وكذلك عدم استغلال النفوذ وإساءة استخدام السلطة.
الفساد الإداري أنواع. الفساد الإداري له عدة أنواع تؤثر في بيئة العمل الذي تحدث فيها، ومنها أولا الفساد المالي. يعد أكثر أنواع الفساد الإداري انتشارا، إذ يحصل فيه الموظف على مبلغ مالي مقابل الخدمة التي قدمها لشخص ما. ومن الأمثلة عليه أولا عدم التقيد بالأحكام والقواعد القانونية المالية، التقصير في العمل والذي يسبب تضييع مبلغ مالي عام. أيضا العبث بالحقوق المالية للأفراد من أجل تحقيق رضا بعض الأشخاص الذين يطلبون ذلك. أما بالنسبة للفساد التنظيمي هو مجموعة من الأخطاء التي تصدر عن الموظف أثناء أدائه العمل، ومن الأمثلة عدم الأمانة في تطبيق العمل، أيضا غياب التعاون بين الموظفين، عدم الالتزام بمواعيد الدوام الرسمي. مظاهر الفساد الإداري ينتج عن الفساد الإداري عدة مظاهر. أولا انتشار الواسطة كوسيلة لحصول الأشخاص على حقوق ليست لهم. أيضا تفضيل المصلحة الشخصية على مصلحة العمل. التأخير بإنجاز المعاملات والوثائق الخاصة بالأفراد وتأجيل العمل عليها حلول للفساد الإداري. من الحلول التي تساعد على تجنب الفساد الإداري، هذه الحلول تساعد على تجنب الفساد الإداري. من ضمن تلك الحلول اللي هو تطبيق عقوبات قانونية صارمة على كل شخص يعترف على الفساد. أيضا إدارة المؤسسات والشركات على توفير وسائل الرقابة الدائمة على المنظمة. أيضا عقد دورات تدريبية وتأهيلية تساهم في تعريف الموظفين بالفساد الإداري والنتائج المترتبة عليه. أيضا الاعتماد على أسلوب الحوار الفعال بين الموظفين ومجلس الإدارة من خلال السماع لآرائهم والمشكلات التي تواجههم في العمل. إن فكرة مكافحة الفساد تتمحور حول تكبر مواطن الفساد الإداري في مؤسسات الدولة المختلفة، والعمل على تغييرها بالمناقشة حينا وبالمتابعة مع ذوي صنع القرار من الآخر، وبالنشر عبر وسائل الإعلام إن لازم الأمر. إذا هذه فكرة شاقة ورسالة مهمة، وقد يترتب عليها المتاعب العديدة ولا سيما إن كان يقوم بذلك من ذوي القيم والمبادئ الراسخة على الأصيل، فهذا لن يجب تشريف أو سجن أو ملاحقة، ولكن من أجل المبادئ والقيم فلا ضير. إذا هذه رسالة الدروما. من يطلع بهذه المهمة الشاقة لابد له من مهارات تنطلق قوة الشجاعة، قوة الشجاعة وقوة الإرادة، مرورا بالوعي وسعة الثقافة والعلم بالقوانين التي تحكم سير المؤسسات الرسمية وتنظم أعمالها، بالإضافة إلى القدرة على تحمل تبعات مواقفه ولابد له أيضا من قيمة الثبات المبدئي والحيادية وعدم وجود معارف شخصية، ويزود ذلك كله روح الانتماء الحقيقي للوطن والقيم والمبادئ، ولا بد من توفر لقاء رسمي دائم لأعماله. إن تبعات وآثار عدم وجود هيئات مكافحة للفساد تؤدي أهم دور الوقف والاعتدال بالنظم الإدارية، فهذه تبعات كثيرة جدا وتنعكس على المجتمع، وفي مجملها تشكل عوامل ضعف تؤدي الهيئات الإدارية فضلا عن الأنظمة الرائدة. وفي المقابل فإن وجود هذه الهيئات وتوفر عناصر الدعم لها من نظم رسمية وصحافة وإعلام ومجتمع محلي يشكل محطة الكتب والرقى والكاتب، وعنصر تماسك وقوة المجتمعات والنظام على حد سواء، والنتيجة إنسان كريم يبني وطن ونظم رشد المسؤولية تضمن له
ذوي الحقوق تماسك جبهة القوة وعي ومساهم الإدارة عناصر كلها تجمع لتعم الرفاهية والسعادة حياة المواطن حياة الوطن كل مواطن لتفرج عن المسؤولين وبيده القرار أن يدعم هذه الهيئات ويعزز وجودها ويقوم من مناعتها وحصانتها وقوتها ويضم الضرب ويصور الأذى عن وهقانها. خاتمة هذه الورقة أصحاب ظاهرة الفساد ظاهرة عالمية وسرطان يسير باسم القوى نتيجة فقدان المجتمع من قيمه ومثله وإعادة تكريس نظام وفرض احترامه على الجميع وعدم نشر مفهوم المواطنة وغياب ثقافة حقوق الإنسان. ونتيجة لهذا يستحيل أن يكون المجتمع الفاسد قويا وعادلا ومتحضرا ويثبت تاريخ المملكة إمبراطوريات كانت السمع والبصر سقطت واختفت عن الفساد بكافة أشكاله ومستوياته فالفساد قضية الجميع ومكافحة النشاط من الجميع أيضا وهذا كان مع واجب شرعي ووطني وأخلاقي كما تقررت مؤسسات دولية كالبنك الدولي وهيئة الأمم المتحدة ومنظمة الشبكية الدولية كانت رسالة تحديا عالميا وأن الوقافة لا تكون إلا بتضافر جهود المجتمع ووضع هنالك آليات وعملت الانتخابيات وعلى هذا الأساس لا بد لكل هيئات الدولة وشرائح المجتمع عن طريق جمعيات المجتمع المدني أن تعمل صفا متواصل بهذا الفساد والتشديد ولا نكتفي بقوانين ومبادئ مكافحة يجب وضع استراتيجية ونسير فريق متكاملة تأخذ بمفهوم واضح الفساد وتحديد عوامل الفساد والتركيز على نشر القيم والنذر العليا وتفعيل دور الدولة في حق المواطن بالكرامة والعيش الرقيق بما يقوم ويدعم المواطن صالحا في شتى مراتب المسؤولية لله. أشكر جميع الإنصات وحقيقة أتمنى أن نشاهد زملائنا في كلية المجتمع بهذا الحضور وكنت أتمنى أن نشاهد الجميع في هذه القاعة ودائما أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر الأستاذ حسان على الحضور حقيقة إنك شاهد وهذه شهادة أخيرا نحن خيري أشكر. شكرا سعادة العميد على كلمات الطيبة ورسالة اليوم العالمي لمكافحة الفساد. الفساد يهبط من أعلى إلى أدنى والإصلاح يصعد من أدنى إلى أعلى. مكافحة الفساد لم تكن يوما سوى إطعام غير لا يعرف معنى الشبع. والآن مع كلمة سعادة الدكتور بدر بن محمود الغيري فليتفضل مشكور. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فكما لا يخفى قد مر على العالم في بداية الأسبوع المنصرم اليوم العالمي لمكافحة الفساد الموافق لليوم التاسع من شهر ديسمبر الميلادي، وقد وافق اليوم 21 من شهر ربيع الأول من السنة الهجرية. وقد رغب جامعة الحدود الشمالية ممثلة بكلية العلوم والآداب في المساهمة في تفعيل هذا اليوم المتفق عليه عالميا لأجل توعية الجمهور ضد الفساد وتعزيز السلوك الأخلاقي من خلال تنمية الوازع الديني، وذلك هدفا من أجل حث المجتمع عموما ومنسوبي الكلية والجامعة خصوصا على النزاهة ومحاربة الفساد، وتنمية أيضا الشعور بالمواطنة وبأهمية المال العام والممتلكات العامة. فكانت هذه المحاضرة سهما من سهام المبادرة التفاعلية لهذا اليوم العالمي التي شاركت فيها الجامعة، فلها الشكر الجزيل على ما قدمت وما تقدمه في مشاركات ومبادرات تسعى من خلالها لتحقيق مثل هذا الهدف وامثاله. كما ان الشكر موصول لمعالي مدير الجامعه الذي حث على اقامه هذه المحاضره وجعل لهذا الصرح نصيبا من المساهمه في تفعيل هذا اليوم، والشكر موصول كذلك لسعاده عميد كليه العلوم والاداب بمحافظه الطريف الذي هيأ المكان واتاح الفرصه ومن معه من الزملاء الاداريين، وكذلك الشكر الجزيل لمن حضر من اعضاء هيئه التدريس والطلاب الاعزاء. سأل المولى عز وجل ان يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. في هذه المحاضره سنتناول محاور 4، وقد كفى حقيقه سعاده الدكتور مذهب واتى من الالف الى الياء في مجال وفي الحديث عن الفساد والبدع عن المذاهب. حقيقه تبارك الله عز وجل فيما قال، واسال الله عز وجل ان ينفعنا بما سمعنا ويجعله حجه لنا لا علينا، ولا يمنع من التركيز في بعض النقاط التي سنتناولها في هذه المحاضره. المحور الاول سنتحدث عن مسألة مهمة جدا تطرح كثيرا بين أوساط الشرعيين وطلبة العلم والعلماء ويستمع الناس العوام في الخارج، وحصل فيها إشكالية كثيرة ولا زال في كل يوم يعود على الناس إلى الأيام العالمية إلا ويعاد الحديث عن هذه النقطة، وهي الحكم الشرعي بالنسبة للتفاعل والمساهمات المقدمة بالأيام العالمية. أما المحور الثاني في تعريف فساد الدولة والإصلاح، وقد كفى سعادة الدكتور في هذا المحور. المحور الثالث أنواع الفساد الذي ينبغي على الأفراد والمجتمعات محاربته. المحور الرابع الهدي النبوي في علاج ومكافحة الفساد مع ذكر شواهد السنة النبوية، وهذا بزبدة ما سيقال في هذه المحاضرة، لأن الله عز وجل ما خلق الخلق أرسل إليهم الرسل، وأرسل معهم ومع هؤلاء الرسل عليهم السلام أرسل علاج البشرية الذي خلقه معا بالعلاج. عند الحديث عن المحور في بيان الحكم الشرعي بالنسبة للتفاعل والمساهمة المقدمة من الأيام العالمية، وقد يرد كثيرا اليوم العالمي لمرض السكر، اليوم العالمي لصحة
في مثل هذا اليوم يتبين لنا ماهية هذا اليوم، ماذا يراد من هذا اليوم؟ هل يراد به الاحتفال به اتخاذه عيدا ومشاركة الكفار في احتفال هذا اليوم بقصد التعبد والتعظيم ونحو ذلك؟ أم أن المراد به هو التذكير بأهمية موضوع ذلك اليوم العالمي وتنظيم أعماله بما يعود على الأمة الإسلامية للنفع والصالح العام؟ قد أجاب عن هذا التساؤل اللجنة الدائمة برئاسة سماحة الشيخ ابن باز رحمه الله، وقد سئلت هذا السؤال عن مثل هذه الأيام، فكان ملخص الفتوى كالتالي: ما كان من ذلك مقصودا فيه النفس والتقرب أو التعظيم كسب للأجر، أو كان فيه تشبه بأهل الجاهلية أو نحوه لطوائف الكفار، فهو بدعة محدثة ممنوعة داخلة في عموم قول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وهذا الحديث الصحيح. وأما ما كان المقصود به تنظيم الأعمال مثلا لمصلحة الأمة وضبط أمورها كأسبوع المرور وتنظيم مواعيد الدراسة والاجتماع بالموظفين للعمل ونحو ذلك، بما لا يفضي به إلى التقرب والعبادة والتعظيم للمصالح، فهو من البدع العادية التي لا يشملها قوله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، فلا حرج فيه بل يكون مشروعا. انتهى كلامه. وهذا اليوم العالمي لمكافحة الفساد هو من القسم الثاني بلا شك، فإن الضابط فيه هو تذكير الناس بأهمية مكافحة الفساد، أيضا المشاركة في ضبط ووضع أنظمة وضوابط تكافح مثل هذا الأمر، بل هذا مشروع كما ذكرت اللجنة الدائمة. فإن في هذا اليوم ليس فيه تعبدا وتعظيما، وليس فيه أيضا مشابهة للكفار، فنحن والكفار نشترك بماذا؟ نشترك في الحرص على مكافحة الفساد، والله أعلم. أما المحور الثاني فقد تناول سعادة الدكتور في بيان الفساد في اللغة، وأنه خلاف الصلاح والاستفساد خلاف الاستصلاح إلى غير ذلك. أما في الاصطلاح في تعريفه الاصطلاحي هناك عدة تعريفات اختلف طبعا العلماء والباحثون في بيان هذا التعريف، وطبعا كل أهل فن أتوا بمصطلح وتعريف مستقل عن الآخرين، وهذا بحسب نظرتهم ومفهومهم بهذا المعنى. يقول الإمام الأصفهاني رحمه الله: الفساد خروج الشيء عن الاعتدال، فكل ما خرج عن الاعتدال فهو فاسد. قال: قليلا كان الخروج عنه كثيرا، ويراده الصلاح، ويستعمل ذلك في النفس والبدن والاشياء الخارجه عن الاستقامه. ايضا عرف الحكماء تعريف ذكره: من يعصيهم اكثر ممن يطيعهم. وفي روايه: فقيل من الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون اذا فسد الناس. وهذا هو المراد بتغير الحال، الذين يصلحون إذا فسد الناس. أما المعنى الثالث فقد جاء فساد في السنة النبوية بمعنى إضاعة الأموال وعدم حفظها، فكل من ضيع ماله ولم يحفظه ولو كان ماله الخاص فإن هذا يسمى فسادا. ألم يقل الله عز وجل: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. فقد جاء هنا في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمسكوا عليكم أموالكم ولا تفسدوها، فدل على أن حفظ المال وعدم إضاعته هو من مرادفات هذا المصطلح. أما المحور الثالث فنعرج على مسألة مهمة حقيقة، وهي أنواع الفساد الذي ينبغي على كل فرد في المجتمع وكذلك المجتمعات أن تكافح هذا النوع من هذا الفساد. فقد جاءت نصوص الكتاب والسنة المطهرة بالتحذير من الفساد والإفساد في الأرض، وقد جاءت أيضا مرهبة من خيانة الأمانات التي هي ضرب من الفساد. قد قال الله عز وجل: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما
أحسن الله إليك، ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. يكفي أن المفسد لو لم يسمع المفسد إلا هذه الآية لكفته أن يتجعله نادما حتى يلقى الله عز وجل. إن الله لا يحب المفسدين. فإذا كنت أنت مفسدا فاعلم أن الله لا يحب، ومن لا يحبه الله كيف سيسعد في هذه الدنيا. أيضا قال الله عز وجل ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. أيضا قد وصف الله عز وجل المؤمن بصفة عظيمة جدا، وقال والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. فإن من حفظ الأمانة كان مؤمنا واتصف بما وصف الله عز وجل المؤمن. أيضا بينت السنة النبوية حال المؤمن الحق، وهذا حديث عظيم أخوان. أرعوني اسمعكم بسماع هذا الحديث. يقول النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم الناس من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. لاحظ قال من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. فالذي يأمنه الناس ويثقون به ويتأكدون ويتيقنون أنه لن ينال دماؤهم شيء من هذا الشخص فإنه قد اتصف بصفة الإيمان. فإن المؤمن لا يسفك الدم الحرام، وأيضا يأمنوه على أموالهم. قد كان كفار قريش في السابق قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يلقبون النبي صلى الله عليه وسلم بالصادق الأمين. فلما بعث واتهموه بشتى الصفات القبيحة من ضمنها الكذب لم يصدقه العرب. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم عرف بمصطلح واشتهر، حتى محمد لا يقال له محمد، إنما يقال أخذه الصادق الأمين عند الصادق الأمين. فكانت هذه الصفة دلالة على صحة هذا الرجل وصحة قلبه. فكل من اتصف بهذه الأمانة قد اتصف بصفة الإيمان. أيضا وردت أحاديث كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم تنص على حرمة أموال المسلمين وأعراضهم. فإن المال محرم، والعرض محرم، والدم محرم. فلا نقول أن دماء الناس وأعراضهم محرمة ثم نقول أموالهم حلال. فإن المؤمن لا يجوز الاعتداء لا على ماله ولا على عرضه ولا على دمه. وأضيف أمرا أن المؤمن أيضا يشترك في المال العام ويشترك في العرض العام. فمن سب الإسلام هو سب لكل واحد مسلم، ومن اعتدى على المال العام والممتلكات العامة هو اعتدى على ممتلكات كل فرد، فمن اسمها عامة، فأنا جزء من العام. فمن اعتدى عليها قد دخل في هذا التحريم الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في خطبة حجة الوداع، فقال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. وتعجب والله حقيقة ممن يمارس الفساد في حياته، خاصة الفساد المالي والاقتصادي، ثم تجده في شتى أبواب الخير، يطرق أبواب الخير من كل جانب. ونقول له إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. لو أنفقت كل ما تم أخذه من هذا الفساد المالي فإن الله لا يقبله بالتأكيد يقينا. ما الدليل؟ الدليل هذا الحديث. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الله طيب لا يقبل إلا طيب. وما منا يا أحبة لا يحتاج إلى نظر الله عز وجل إليه. فكلنا تمر عليه المصائب والمحن واللحن، فنرفع أكفنا إلى الله عز وجل، نرفع أكفنا إلى الله عز وجل نرجو إجابة. وقد نكون في ساعة العسرة ونتمنى نفحة من نفحات الله عز وجل، من نفحات رحمة الله عز وجل، أن تأتي إلينا وتستجيب دعوتنا. لكن نجد أن الإجابة قد تتأخر علينا. نرجع إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث قال ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أخضر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام
وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب. لاحظ قال النبي صلى الله عليه وسلم يطيل السفر، يعني أتى بسبب من أسباب إجابة الدعاء، وهي السفر طبعا من أسباب إجابة الدعوة. أشعث أغبر، والغبرة هذه من أسباب أيضا إجابة الدعاء. يمد يديه إلى السماء، فمن أسباب إجابة الدعاء أن يرفع العبد يديه إلى السماء ثم يقول يا رب يا رب، وهذا فيه إلحاح. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن العبد إذا ألح على الله عز وجل في الدعاء فإنه يستجاب له. أتى بكم سبب من أسباب إجابة الدعاء ومع ذلك لم يستجب الله عز وجل. قال فأن للاستبعاد، يعني مستحيل يستجيب الله عز وجل. ما العلة؟ ذكرها هنا في الحديث: مطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام، يأكل في الفساد وعايش على الفساد وحياته كلها سحت في سحت، ومع ذلك يريد إجابة الدعاء. طبعا أنواع الفساد ذكرها سعادة الدكتور وبينها وفصلها وأتى على دقيقها وجليلها، لكن أنا أضيف فقط من حيث الترتيب أن أقسام الفساد بالنظر تنقسم إلى 3 أقسام: فساد إداري، فساد أخلاقي، وفساد اقتصادي. الفساد الإداري ذكره الدكتور ويندرج تحته طبعا الفساد المالي، فإن الفساد المالي يتبع للإدارة، له صور كثيرة، منها الرشوة والغش والتزوير والتسيب الوظيفي، العمولات مقابل الصفقات والعقود، وهذه قد يتهاون بها كثير من الناس. يعني قد تكون هناك شركة، طبعا لا أقصدكم أنتم، لكن كمعلومة يعني للعموم. وقد أتاني مرة يعني أحد الناس وقال لي هناك شركة ستتعاقد معنا في دائرتنا الحكومية، وتفاجأت من مندوبهم أتى لي بجوال N95، في ذاك الوقت كان توه نازل جوال 95. قال ما رأيك؟ وهذا الموظف أنا أعرفه راتبه 2000 ريال. قال ما رأيك؟ هل يجوز لي آخذه؟ قلت أنت ما رأيك؟ لو لم تكن في هذه الدائرة وكنت جالس في بيتها هل يأتيك هذا المندوب يهديك الجوال؟ قال لا. إذن هذه يعني بعضهم يصفها بهدايا العمال، سآتي إليه، لكن مثل هذه الأشياء وهذه القضايا فلا يجوز الإنسان أن يأخذها ولا تسود له نفسه، فإن هذا من الفساد بلا شك. النوع الثاني من الفساد الذي ينبغي للفرد وللمجتمع أن يقاومه ويجابهه ويحاربه ديانة لله عز وجل: الفساد الأخلاقي. قد يقول قائل الفساد لا تستطيع تكافحه. أنا أقول كل نوع من أنواع الفساد، إداري، مالي، اقتصادي، أسري، اجتماعي، كله يرجع إلى هذه النقطة وهي الفساد الأخلاقي. أسألكم بالله لو كان الإنسان عنده أخلاق وعنده صفات ومبادئ وقيم سامية، هل يمارس الفساد؟ أبدا، بغض النظر، لا يلزم أن يكون مستقيما ويكون متدينا ويكون ملتزما أبدا. هناك من الناس من يحمل من القيم والمبادئ السامية، والله من يفوق كثير من الناس. فالمسألة يا إخوان هي مبدأ وهدف يعيش عليه الإنسان. طبعا الفساد الأخلاقي هو شيوع كل ما يعتبر شرا في حكم الأخلاق، وليس المراد به فقط الأمر الشرعي. قد يكون هناك أشياء خارجة للمروءة فلا ينبغي للإنسان أن يمارسها. أيضا من أنواع الفساد الاقتصادي، من أبرز صوره السرقة وتطفيف الكيل والميزان، جراء العقود والمعاملات الوهمية، منع الزكاة، الاختلاس، الغش، البخس، القمار، مطل الحقوق. حتى مطل الحقوق، مطل حقوق الناس، هذا أيضا من الفساد. ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم مطل الغني ظلم، ويجوز على الإنسان أن يدعو عليه؟ أي إنسان يماطلك في حق من حقوق قد شرع لك الإسلام أن تدعو عليه لأنه ظالم. فمطل الحقوق وتأخير الأجور عن الناس عمدا وبلا سبب وبلا أذن منهم، فإن هذا بلا شك أنه صورة من فساد اقتصادي ينبغي الإنسان اجتنابه والبعد عنه. طبعا كل الأسباب الماضية الأنواع الماضية
لها أسباب، فساد اقتصادي، إداري، أخلاقي، مالي، كلها لها أسباب، كلها يا إخوان مهما تكلم العلماء والباحثون فإن مرجعها إلى أمر واحد، وهو ضعف الوازع الدين والإيمان. فإن الإنسان كلما كان قريب من الله عز وجل، كلما كان قلبه معلق بالله عز وجل، فإنه يرتدع مباشرة إذا قيل له اتق الله، فإن هذا الأمر لا يجوز، فإنه يرجع. وكثير من الناس يا أخوان تأخذه العزة بالإثم، وأنا أذكر نفسي وأذكركم دائما أننا دائما نرجع إلى الحق. لأن يا أخوان أي إنسان في أي منصب إداري أو في وظيفة حكومية أو في شركة خاصة أو في أي مكان في هذا المجتمع، أنت يوم من الأيام ستغادر، الكل سيرحل، والله الذي لا إله إلا هو لن يبقى أحد، كل من عليها. فلو عمرت في الأرض 100 سنة في النهاية سترحل، فلا ترحل وقد حملت الأوزار على ظهرك وتأتي يوم القيامة وهذا يطالبك وهذا يطالبك وهذا يطالبك، وفي النهاية ستأخذ كل حسناتك وسيوضع عليك كل السيئات ثم تكب في وجهك على النار. ما النتيجة؟ ما الفائدة من المنصب؟ ما الفائدة من الوظيفة؟ ما الفائدة من الذكاء والدهاء كما يظنه بعض الناس؟ بعض الناس التعامل بالرشوات والمعاملات الوهمية والاختلاسات يظنها ذكاء وفطنة، هو مسكين ما يدري أن هذا الأمر يحمل عليك، هناك ملكان يكتبان عليك كل صغيرة وكبيرة، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، ما يتركونك أبدا إلا في ساعة النوم، إذا نمت يرفع عنك القلم، أو إذا ضرب العقل فإنه يرفع عنك القلم. أما ما دمت واعيا بعقلك تذهب وتأتي وتتكلم وتفعل كل شيء مقصود عليك، ستأتي يوم القيامة تجد كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. فإياني وإياك أن يستغلك الشيطان وتضعف نفسك في عند بعض أنواع الفساد وتقول وتفتح لنفسك. بعض الناس يبرر لنفسه ويفتح له مخرج شرعي ويقول لا فيه فتوى كذا وفيه، لا تبرر، لن تنجو إذا وقفت بين يدي الله عز وجل من الله عز وجل، فإن الله عز وجل يعلم ما خفي في صدرك ويعلم ما تجهر به. نأتي إلى المحور الرابع والأخير وهو الهدي النبوي في علاج ومكافحة الفساد، نذكره مختصرا لا نطيل عليه. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم لم يترك الأمور حتى تقع ثم يعالجها، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخذ منهجا. المنهج الأول كان منهجه صلى الله عليه وسلم منهجا وقائيا، يعني يحذر من الشيء ويحاول أن يضع الأمور في نصابها الصحيح، هذا يعتبر منهجا وقائيا. طيب إذا وقع الفساد بنجد النظرة الشرعية البحتة الصرفة، فقالوا إن الفساد يراد به هو الفساد في الأرض، وهو إظهار معصية الله عز وجل والانحراف عن هديه، ويقترن بإلحاق ضرر بالآخرين في أنفسهم وفي أموالهم وفي أعراضهم وفي كراماتهم إلى غير ذلك من التعريفات التي معنا هنا. أريد إضافة فقط على مسألة الفساد، هل ورد في السنة تعريفا للفساد؟ فكما تعلمون الحديث عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم وكيف عالجت هذا. نعم وردت عدة معاني في سنة الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه في عدة أحاديث، من ضمنها أتى بمعنى تلف الشيء وذهاب لفظه، فقد جاء في الحديث الصحيح ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. المعنى الثاني أتى بمعنى تغير الحال، فقد جاء في الحديث الصحيح بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء يومئذ إذا فسد. نستأذن السادة الأعضاء المحترمين بصورة جماعية على المسرح، فليتفضل
والشمم ومغنى المروءة منذ القدم. بلادي بلاد الإبا والشمم ومغنى المروءة منذ القدم. يعانق فيها السماح الهمم وفيها تصون العهود الذمم. ستبقى بلادي منار الأمم لتمنع عنها دياج الظلم. باسم المهيمن حامي العلم وعزم السيوف وهدي القلم. وعزم السيوف وهدي القلم. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولة عبر المدى. عليها ومنها السلام ابتدى وفيها تألق فجر الندى. حياتي لمجد بلادي فدا. بمكة صرح الهدى عمرا ليبقى المزار المنيع الذرى. بمكة صرح الهدى عمرا ليبقى المزار المنيع الذرى. أعز به الله أم القرى وطيبة حيث يضم الثرى. رسول السلام لكل الورى يرى كل شيء بها أخضرا. ونجد عرين أسود الشرى ستبقى لمجد العلا منبرا. ستبقى لمجد العلا منبرا. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولة عبر المدى. عليها ومنها السلام ابتدى وفيها تألق فجر الندى. حياتي لمجد بلادي فدا. يمينا بخالقنا الأوحد علينا ونحن رجال الغد. يمينا بخالقنا الأوحد علينا ونحن رجال الغد. عهود الحفاظ على السؤدد بصدق الرعاية للمهتدي وصدق الرماية للمعتدي. يمينا بلاد الهدى نفتدي علاك ببذل سخي اليد. وعمر يطول بمستشهدي وعمر يطول بمستشهدي. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولة عبر المدى. عليها ومنها السلام وفيها تألق فجر الندى. حياتي لمجد بلادي فدا. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولة عبر المدى. عليها ومنها السلام ابتدى وفيها تألق فجر الندى. حياتي لمجد بلادي فدا. بلادي بلاد الإبا والشمم ومغنى المروءة منذ القدم. بلادي بلاد الإبا والشمم ومغنى المروءة منذ القدم. يعانق فيها السماح الهمم وفيها تصون